مشاهدي ومتتبعي قناة الجمعية المغربية لطب الجنين وطب الإنجاب، مواصلين معكم لقاءاتنا طيلة هذا اليوم وغدا إن شاء الله طيلة اليوم. فمن بعد عدد من المواضيع اللي ناقشناها اللي كتخص الطب ديال الإنجاب وصحة المرأة والجنين والمولود، التحق بنا الآن طاهر حسن اللي هو مدير عام ميرك المغرب وتونس. ميرك كما كنعرفوا اللي هي وحدة من المختبرات الكبيرة، واللي هي واحد من الرعاة الرسميين للمؤتمر الرابع الجمعية المغربية لطب الجنين والإنجاب. طاهر حسن مرحبا بك. مرحبا بك، شكرا لقبولك الدعوة ديالنا. شكرا على الاستضافة. المختبر ميرك حاضر معنا اليوم في المؤتمر في الدورة ديالو الرابعة. كنعرفوا بأن مثل هذه المؤتمرات كيتلاقوا فيها الأطباء للنقاش ومشاركة التجارب ديالهم في المجال ديال البحوث ديالهم وحتى في التعامل ديالهم اليومي وفي الممارسات ديالهم اليومية لمهنة الطب. اليوم كمختبر حاضرين، شنو تيكون الدور ديالكم في هذا الحضور هذا وشنو الهدف منه؟ شكرا على السؤال، سؤال مهم جدا في نطاق يعني التفسير on va dire ça en français la contribution يعني المشاركة ديالنا الفعالة ان شاء الله في معناها المجتمع الطبي بصفة عامة. ساعة أول حاجة بغيت نتقدم يعني بالشكر والامتنان الكبير لا سوسيتي سافونت الاس ام ام ار. سي ان تري غراند ايفينمون، اون جوت انترناسيونال معناها عالمي، بوكو دو بارتيسيبون من المغرب ومن برا من المغرب. حاجه تشرفنا صحيح. كافريقيين كمغاربه كتوانسه اللي عندنا يعني on a des gens qui peuvent réunir autant d'experts et de sommités mondiales autour d'un sujet extrêmement important اللي هو الخصوبة، الانفيرتيليتي، اللي هي معناها مسألة كبيرة اليوم من الأكثر قاعدين يتعرضوا لها في حياتنا العائلية. كل واحد في عائلته في عنده معناها ناس معناها مهتمين بالشأن هذا. Donc c'est un très grand remerciement à toute l'équipe qui a travaillé derrière pour justement يكون المؤتمر اليوم هذايا الرابع كما قلت، معناها الاول الثاني الثالث وان شاء الله يتواصل وان شاء الله نشوفوا اكثر مؤتمرات. اليوم ميرك اكزاكتومون، اليوم ميرك المشاركه علاش بتاتخ ناخذ فرصه نفسر شويه. اليوم ميرك مصنع ديال الادويه، مش غير مصنع مكتشف، مطور ومصنع. احنا نشوفوا مصنع حيث هي اخر ايتاب، اخر مرحله هي التصنيع اللي هي ممكن اسهل مرحله. المراحل الصعيبه هما الاكتشاف، الابحاث، الاكتشاف، التطوير، ce qu'on appelle en français la recherche et développement et la commercialisation ولا l'industrie ولا la fabrication. هذيك حاجات معناها حاجات ماهمش حاجات سهله، مي حاجات بديهيه نقولوا حاجات مي كيكون طلب راه تيكون. علاش ميرك اليوم تاخذ ولا غيرها من الشركات اللي نشكرهم زاده معناها حيت يلزمنا الناس الكل نكونوا ملمومين autour du même sujet pour qu'on puisse avancer ensemble. علاش ميرك اليوم a beaucoup de fierté à prendre part de ce genre d'événement parce que ما نقدرش نكتشفوا من غير الدكاتره لي غران سبيسياليست، من غير التجربه نتاعهم، من غير لي ريكومونداسيون ديالهم، من غير هما اللي يعطيونا الامكنه اللي خصنا نقلبوا فيهم والا نطوروا فيهم. والتجارب نتاعهم هذا ما عندهمش ثمن، معناها اغلى حاجه ممكن تتحصل عليها هي التجارب نتاع بالطبيعه لي باسيون اي لي ميدسان. وهذا هو اللي احنا اليوم معناها علاش نكونوا موجودين في كامل المحافل باش احنا نعطيو من خبرتنا ونسمعوا من خبره الناس. والتلاقح هذاك انتر لي ديفيرونت اكسبرتيز هو اللي يخلينا نقدموا. اليوم عندنا دواء بسعر كذا اللي عنده افي كذا، غدوه غادي يكون عندنا دواء احسن منه وممكن حتى ارخص منه وممكن حتى يكون اقل اعراض جانبيه واقل. وهذا الكل ما يجي كان بالتلاقح encore une fois parce que c'est un mot que je trouve extrêmement impactant. يعني الاشتراك نتاع ديال الناس الكل pour justement le bénéfice ultime du patient marocain, tunisien, africain, algérien اليوم. هذا هو. تكلمتي استاذ طاهر حسن على المساله ديال الاثمنه وما يمكنش يفوتني نتكلم عليها، خصوصا في هذا اللقاء. انتم واحد من المختبرات الكبيره، واحد من المختبرات اللي كتصنع وكما قلتي لنا كتروج ادويه، وحنا تنتكلموا على الخصوبه وتنتكلموا على طب الخصوبه والانجاب. كثير من الناس
كتجيهم الولوج للعلاج صعب وغالي، ولكن ملي تنشوف نقاش مع الاطباء تيقول لك الدواء غالي من عند المختبر. فانت اليوم معنا مختبر، خصنا نفهموا من عندك. شكرا على السؤال. شكرا على السؤال. يلزم ناخذ فرصه كمان معناها encore une fois pour expliquer un tout petit peu le contexte. في الدول ديالنا بحال تونس والمغرب وحتى فرنسا ولا اسبانيا ولا الدواء ديال لي ميديكامون il est régi par des textes réglementaires. معناها اليوم ماشي بحال الطوموبيل je mets une voiture sur le marché je mets n'importe quel prix اللي انا نشوفه مناسب. لا، ثمن الادويه يحكموه نصوص يخضع الى نصوص قانونيه معناها بوبليي اللي هي تعطيك كيفاش من الاول للاخر يقع معناها درس اقتراح ودرس والابروباسيون يعني ديال الدواء. اليوم معناها je peux vous assurer que les médicaments qui sont commercialisés الادويه اللي مسوقه في المغرب واللي تخضع للديكري بري اخر ديكري بري باش نقول لك ارخص اثمنه ديال الدواء في المحيط المتوسطي. معناها سهل ياسر القانون نجم ممكن تطلعوا عليه. سي ان بنش مارك مقارنه بين اسعار الدواء في فرنسا البرتغال الاسباني لا بلجيك السعوديه وتركيا بالضبط، وناخذوا الثمن الارخص ديال الادويه اللي كوميرسياليزين دون سونتي يعني مسوقه في البلدان هذوم، ناخذوا الارخص ونقدموه للوزاره، والوزاره كان رأت اللي هو معناها دواء يصلح وكذا توافق عليه ونتكلوا على الله. فهمني؟ دونك c'est vrai ça reste un peu cher parfois mais c'est les prix les moins chers au monde. حاجه ثانيه ممكن الموضوع الاساسي هنا هو مش كان الثمن. الموضوع الاساسي هو لا كوفرتور سانيتير التغطيه الصحيه في المغرب، وسبيسيفيكمون التغطيه الصحيه في المغرب في المجال هذايا اللي هي نجم نقول كانت ناقصه وما زالت ناقصه لو نقارنوا انفسنا بالبلدان المجاوره اللي معناها الادويه ديال الخصوبه وهذا من عشرات السنين معناها داخلين في المنظومه العلاجيه ومتكفله بهم الدوله. هذا لا يمنع اللي اليوم كما حكي هدرنا يعني توتالور اليوم فما توجه كبير من وزاره الصحه من العاملين بوزاره الصحه نقول لك من اعلى هرم معناها في وزاره الصحه اللي هالمجال هذايا لازم نتقدموا فيه بسرعه. شفنا في البلان دو سونتي 2025 اللي مازال كيقدموا السيد انس الدكالي ديرنييرمون وزير الصحه لا بي ام موجوده معناها في نقط كثيره من المنظومه هذه ومعناها elle est prioritaire dans l'exécution et dans le plan d'action en général ديال وزاره الصحه. يعني انتم كمختبر كميرك كاين عندكم لقاءات بما انكم حاضرين في المغرب وبما انكم يعني عاملين بالطبع. يعني كاين لقاءات مع الوزاره الوصيه مع كاين نقاش للتطوير ولايجاد حلول لهذه المسائل بالطبع ونلاقيو في صدى يعني معناها ايجابي كبير من عندهم وان شاء الله. هو كما قلت لك في كل شيء لازم يكون فما اشتراكيه ولازم يكون فما ان ترافاي اون كونسيرتاسيون ومعناها ما نخفيش عليكم اليوم نتحدثوا فما دي بروسيس ادمينستراتيف اللي لازم يقدموا بور كو على فان ان شاء الله. ثقتنا كبيره في المسؤولين، ثقتنا كبيره في المؤسسه وثقتنا كبيره في السيستم في المغرب ان شاء الله. لا سنسيبيزاسيون التوعيه في هذا المجال قامت ونشكر الناس الكل اللي حطوا الموضوع هذايا فوق الطاوله pour que ce soit réellement bien étudié de la part de tout le monde. Je pense que c'est quelque chose qui va se faire dans un avenir très proche. اسمح لي نرجع معك للمساله ديال الاثمنه. علاش الاثمنه غاليه؟ علاش الأثمنة غالية؟ الأثمنة معناها كونسيديري كوم غالية. لا يعني ملي كيوصل لك واحد الإبرة مثلا ل 12000 درهم مغربية باش أنك واحد المرأة يعني وكيخصوها ماشي غير وحدة، كيخصوها واحد ثلاثة ولا كيخصها واحد يعني ليش الثمن غالي كيكون؟ واش لأن
الماده غاليه واش نسألك سؤال نسألك سؤال سؤال عندك شي فكرة est-ce que vous avez une idée sur le coût de le coût de la découverte de la recherche لا، et ما du عنديش. développement d'une seule molécule ما عنديش. والسؤال الثاني هو avez-vous une idée sur le taux de réussite une fois qu'on découvre une molécule قداش عندنا pourcentage de réussite pour que cette molécule-là puisse à la fin traiter une pathologie يعني شحال عندك شي فكرة؟ كيكلفكم هاد الابحاث كلها؟ شحال en moyenne اليوم في العالم une molécule جديدة تكتشف جديدة باش توصل على المارشي combien il faut d'investissement شحال؟ عندك شي فكرة 2 مليار 1.5 à 2 مليار دولار واو. ماشي مليار درهم دولار. وماشي مليون دولار مليار دولار 1.5 avec un taux de réussite de 7 à 9% يعني معناها على 7 ولا 9 يلا ديال les molécules qu'on découvre نقولوا هنا il y a un mécanisme intéressant peut-être pour le traitement d'une certaine pathologie de la découverte à la mise sur le marché 9% les molécules découvertes peuvent arriver à un médicament donc finalement c'est très difficile c'est بزاف d'arriver à mettre sur le marché ensuite il faudra هو شنو اليوم التسويق في حد ذاته هو c'est un investissement aussi pour la recherche استثمار للبحث بالطبع اليوم التسويق هذاك ماهوش معناها فلوس ماشيه في لا هذاك اون غراند بارتي منه ونرجع لك للميرك سنة نصرفوا 2.5 مليار دولار في السنه في الريشيرش ديفلوبمون اذا كان ما جميع الحلقات ما تكونش متكامله ما نقدروش نتقدموا ان شاء الله في الريشيرش وفي لا ديكوفيرت دو نوفيل موليكول اللي بوتيتر نهار اخر تكون ارخص و بلوز اكسيسيبل و موان بلوز افيكاس اي موان نوسيف اي كذا فهمت يعني هو الكل سي ان سيرك كامل يعني اوكي سؤال اخير مش ما نطولوش عليك استاذ طاهر تمن لا مش تمن نتكلموا على الجديد نتكلموا على بما انه الابحاث وكيتخلص عليها بزاف يعني اثمنه طائله واموال طائله اللي كتصرف وكتستثمر في الابحاث شنو الجديد الان فيما يخص طب الخصوبه وطب الانجاب يعني في لا فيرتيليتي واش كاين شي حاجات اللي جديده غادي تعلنوا عليها مثلا في هذا المؤتمر هذا كاين حاجات جديده ديما كاين حاجات جديده توجور دو نوفيل شوز يعني انا اليوم ما غنذكرش ان برودوي ولا هذاك ما نذكر اللي العلم يتطور والابحاث تتطور وغايتنا الاخيره هي نوصلوا الحل ان شاء الله لكل شيء كيما للسرطان كيما للسكري كيما للخصوبه كيما ونشتغلوا على جميع المجالات هذوما اليوم réellement on n'arrête pas de ramener de l'innovation dans nos médicaments ou de l'innovation مش كان في الميديكامون اليوم ما بقاش نهضروا على un médicament pour traiter une pathologie اليوم on parle d'une solution entière pour le patient شو معناها une solution اليوم سبيسيفيكمون ناخذوا ليكزامبل ديال الخصوبه الخصوبه اليوم الدواء بوحده ما يكفيش علاش حيت لازم الدواء لازم الطبيب يكون متمرس ومتمكن من جميع لي بارامتر اللي يقدروا يساعدوه اللي الدواء هذاك يكون ناجع في المكان في الزمان في الباسيون اللي خاصو ياخذ الدواء هذاك اليوم الاتجاه ديال لو تريتمون اللي ما بقاش كاين un stylo pour tout le monde un traitement pour tout le monde chaque patient on va identifier les profils soit génétiques soit moléculaires le profil البروفيسورات صباح صحيح وهذا نقول لك علاش التلاقح il est extrêmement important اليوم لازمنا نعرفوا خاصيات كل حاله اكزاكتومون كل مريض باش نقدروا وهذا يرجع زاده في الثمن علاش خاطر اليوم on est en train de traiter tout le monde presque de la même manière mais quand on va dans la personnalisation de traitement ونعرف انا اللي المريض اكس ما يستحقش 10 علبات يستحق غير 5 علبات حيت البروفيل ديالو احسن من المريض دونك جو بو فير اون ايكونومي سور الثمن اللي هو باقي نقول انا معناها سي دي تشالنج عندنا احنا هذه حاجه هذه اسمها لا بيرسوناليزاسيون دو تريتمون سولون لو بروفيل دي باسيون حاجه ثانيه نهضروا على دي سوليوشن اليوم المهمه ديالنا ان شاء الله ما تقفش في
اكتشاف تطوير وصناعة الدواء. اليوم خاصنا المريض يلزمنا نتلهاو به. Il faut qu'on s'occupe aussi du patient, de la prise en charge psychologique du patient, de l'éducation thérapeutique du patient. لازم يعرف اليوم أنا نجم نصنع أحسن دواء كان المريض ما ياخذوش، وخاصه المريض ياخذه 5 مرات في الأسبوع. كان المريض ما يفهمش اللي هو خاصه ياخذه 5 مرات وياخذه 3 مرات في الأسبوع، وتكون الدولة دافعة عليه واحنا دافعين، ما يعطيش فايدة. فهمت؟ دونك التوعية ديال لو باسيون لازمها pour moi c'est un des paramètres les plus importants. نكمل في الخصوبة. اليوم فهمنا اللي كما قلت لك الدواء مهم، الباسيون مهم، مي لو لابوراتوار مهم، l'environnement dans lequel العملية هذه باش تصير مهمة. خاصنا لازم يكون عنده دي سبيسيفيسيتي بيان كلير، لازم يكون عنده نقاوة سبيسيال، لازم يكون عنده فهمت؟ يعني هذو من الأشكال الكل احنا من واجبنا اللي نخدموا عليهم، من واجبنا حيت الدواء encore une fois وحده c'est révolu. الدواء وحده c'est fini. لازمنا on maîtrise tous les paramètres pour pouvoir finalement donner une solution optimale aux médecins et aux patients in fine. طاهر حسن مدير عام ميرك المغرب، مختبر ميرك والمغرب وتونس، شكرا بزاف للحضور ديالك. ميرسي بوكو، وشكرا للإجابة على تساؤلاتنا. ميرسي، شكرا. لقائنا وصل النهاية ديالو، ولكن مازال عندنا لقاء أخير هذا اليوم مع مختبر آخر. خليكم دائما متابعينا على صفحات الSMMR.